لو عندك بواقي خيط صوف وحتى لو مش بتعرفي تشتغلي كروشيه هنعمل مع بعض فكرة حلوة قوي. اول حاجة عندي انا جبت اول لون كده معايا ولفيت على صبعي كده حوالي 10 لفات او 11 لفة. لازم ان نكون عارفين عدد اللفات عشان خاطر كل لون خيط هنعمله بنفس الطريقة. وسبت مسافة كده عشان خاطر ألضم فيها الإبرة، وثبت عليها من تحت ومن فوق بنفس الطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي، سهلة جدا. وقصيت الزيادة علشان يطلع معايا الشكل ده تمام. وعملت كل الألوان اللي معايا بنفس الطريقة. بعد كده لضمت الخيط بالإبرة وهجمع كل الأشكال اللي معايا بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي. طبعا كده الشكل واضح قدامي ومعروف أنا هعمل إيه. أنا هعمل وردة، عملت وردة بسيطة وسريعة جدا وما خدتش منه وقت ولا كلفتني أي حاجة خالص. على فكرة احنا نقدر نتحكم في حجم الوردة بعدد اللفات اللي احنا بنعملها او بنلفها في الاول خالص على صباعنا. كل ما زودنا عدد اللفات كل ما الورده بتاعتنا كبرت. حطيت لها خرزه كده في النص كتزيين بسيط، ونقدر نحطها على توكه استك او كليبس عشان تبقى توكه جميله جدا للبنوتات. يا رب الفكره تكون عجبتكم، لو عجبتكم لايك وشير، واشوفكم على خير ان شاء الله.